السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اليوم راح نلعب ماينكرافت. اليوم سوي لكم درع حلو كلش، بس شوية حلو. بس ها، قبل اراويكم، يلا لا تنسوا لايك واشتراك وارفع الاشعارات، كتبوا لي بالتعليقات. يلا غمضوا عيونكم، واحد، اثنين، ثلاثة. اوه، هاي حفلة، هاي هيجي، هذا كيك وهذا درع اليوتيوب، بس مو حلو شوية، يعني حلو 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 حلو. وهذا الدرع يوتيوب هذا، وهاي حفلة كيكة. خلينا نشرب عصير. يلا، نم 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 نم. بعد شني؟ خلينا نطلع صوت. يلا، هذا مبروك ابراهيم الدرع. يلا، عجبكم هذا الدرع؟ بس حلو، كلش حلو، كلش حلو، كلش حلو. يلا اوقفوا، لا تنسوا لايك واشتراك وارفع دش. اوقفوا، لا تنسوا لايك واشتراك وارفع اشعارات، كتبوا لي بالتعليقات. يلا مع السلامة، باي باي، اشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. اوصل 3000 مشترك يعطوني الدرع، قول ان شاء الله. يلا مع السلامة، باي باي، اشوفكم فيديو جاي، قول ان شاء الله، باي.